السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع توقعات للحلقة 30 والأخيرة من مسلسل اليتيم. بس في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. بتبدأ توقعاتنا اليوم في الحلقة 30 بملعوب خطير من الزعيم اللي لبس قناع الاستسلام قدام عرسان بعد ما حقيقته انكشفت. الزعيم راح لبيت عرسان ومعاه عالية، كانت لسه هناك، واتكلم بلهجة هادية وكلها تمثيل في تمثيل. ادعى انه خلاص موافق على جواز عالية من عرسان علشان يلم الفضايح اللي مالت الحارة، وطلب من عرسان انه يجيله البيت بالليل ومعاه المأذون واتنين شهود علشان يكتبوا الكتاب رسمي. وأخد بنته عالية معاه وسط ذهول وفرحة عرسان اللي افتكر إن الدنيا ضحكت له بعد تعب السنين، وما كانش حاسس إن هناك ملعوب من الزعيم. المفاجأة دي ما هي إلا فخ مرسوم بدقة من الزعيم علشان يخلص منه ومن أمه. وذلك في الوقت ده كان في خناقة دايرة بين فهمية وسليم، وأخوات فهمية صمموا إن الحق يبان وجابوا المصحف علشان الكل يحلف عليه، وفهمية حلفت بقلب جامد وبكل صدق إنها بريئة من كل اللي رباها أو الكل اللي اتهمها بيه سليم. أما سليم فتهز واتلخبط ولسانه تقل أول ما طلب منه يحلف، وخصوصا لما فهمية واجهته بسؤال عن إيده وفي قتل أخته وصال. سليم ما قدرش يقف قدام هيبة اليمين وهرب وهو بيتأمتم بكلام مش مفهوم، وده أكد للكل إنه كذاب ومتورط في كل المصايب اللي لبسها لغيره. والانتصار ده رجع لفهمية كرامتها وراسها مرفوعة قدام أهل الحارة. في نفس الوقت الحبل بدأ يضيق على رقبة سليم اللي خوفه فضحه، وبدأت خيوط الظلم تدوب خيط ورا خيط في الليلة دي. وكان عرسان بيجهز نفسه للفرحة اللي استناها سنين، والزعيم كان بيحط لمسات الجريمة البشعة. الزعيم طلب من عرسان يجيله القصر قبل ميعاد المأذون والشهود بشوية، بحجة إنه عاوز يدردش معاه في تفاصيل الجواز علشان يضمن حق بنته عالية. وعرسان نيته كانت صافية، راح القصر لوحده زي ما اتطلب منه. بس أول ما دخل الأوضة اللي متفقين عليها اتصدم بمنظر ما كانش يتخيله حتى في كوابيسه. لقى الديبة غرقانة في دمها ومذبوحة على الأرض بدم بارد. قرب من الجثة وهو بيترعش وبيقولها قومي يا ست فوقي، وهو مش قادر يستوعب اللي حصل للست الغلبانة دي. وفي اللحظة دي وبالظبط وعرسان لمس الجثة والدم مبهدل المكان، الزعيم فتح الباب ودخل ومعاه المأذون والشهود، وكان واحد من رجالة الحارة اللي كان عازمهم عشان يشهدوا على كتب الكتاب. وبدأ الزعيم يصرخ بتمثيلية متقنة: شوفوا يا ناس، شوفوا عرسان عمل ايه، قتل الست الغلبانة. ورمى اتهام صريح لعرسان انه حاول يتحرش بالديبة او يسرقها، ولما قومته قتلها. والاتهام ده نزل كالصاعقة على اللي حاضرين، خصوصا وهم شايفين عرسان واقف جنب الجثة. ما يعرف حدش يعرف ان دي امه، وهو نفسه ما يعرفش ان دي امه. والمنظر ده تماما، والزعيم استغل ذهول الكل وطلب البوليس فورا علشان يقبض على عرسان، وقعد يقول ان مشاكله في الحارة زادت عن حدها، وانه حذر الكل من ان هو يمشي من الحارة. وكان بيحاول بكده يغسل ايده من دم اخوه ومن دم مرات اخوه في وقت واحد قدام اهل الحارة. ولم الناس كلها عليه والمأذون وكل الشهود. واثناء ما كان الزعيم عامل نفسه بيبكي دموع التماسيح وعمال يسخن اهل الحارة والبوليس علشان يجرجروا عرسان بتهمة القتل، حدثت المفاجأة اللي هايل ما كانش عامل حسابها. أم النور وصلت للمكان الجريمة وهي مذهولة ومصممة تبين الحق، وصرخت بعلو صوتها وسط الناس: مستحيل عرسان يقتل أمه. وهنا ساد الصمت، صمت رهيب في المكان، الكل لفت وشه ليها وهم مش مصدقين. فالنور ما تراجعتش
وطلعت المصحف الشريف وحلفت قدام الشيخ والشهود والبوليس إن الديبة المقتولة دي مش مجرد مجنونة، دي تبقى كوكب مرات حامد أخو الزعيم وأم عرسان، وإنها جات لها قبل كده وقالت لها وكشفت لها السر كله، وأكدت للكل إن عرسان هو شوكة ابن حامد الوريث الشرعي لكل الأملاك دي، وإن الزعيم هو اللي قتل أخوه حامد زمان وسرق صندوق الذهب، وبعدها حاول يقتل كوكب وشرد ابنها الرضيع ده سنين طويلة. والشهادة دي صدمت الزعيم اللي بدأ يحاول يكذبها، بس أبو الفخر وصل اللي ضميره صحي فجأة قرر إنه مش هيسكت المرة دي، وشهدت شهادة حقه قدام الكل، وأكد إنه شاف الزعيم وهو بيقتل الديبة والمجنونة، وإن هو القاتل الحقيقي اللي قتلها علشان يداري على جريمته القديمة. وهنا الترابيزة انقلبت تماما، وبدل ما يكون عرسان هو المتهم بقى الزعيم هو السفاح المحاصر باعترافات بشهود وبالدم أخوه ومرات أخوه. وبدأت نظرات أهل الحارة تتحول باحتقار لمين؟ لعرسان، والغل وغضب شديد ناحية الزعيم اللي اشتغل لهم من سنين طويلة وما اكتشفش بأن الجرائم اللي عملها كلها إلا أبو الفخر، بأنهم كشفوا المستور. سلسلة الاعتراف كملت عشان تخنق الزعيم هايل تماما قدام رجالة البوليس وأهل الحارة اللي ما كانوش مصدقين عينيهم. وعرفان أكد للكل إن البيت اللي الزعيم وضع فيه ما كانش بتاعه من الأساس، وإن صندوق الذهب اللي تاه من العربية الخشب القديمة ما فيش حد غريب سرقه، ده الزعيم نفسه هو اللي قفش عليه أول ما عرف مكانه عشان يمسح أي أثر لميراث أخوه حامد. وزاد برضه زعيط صينا بيلا لما اعترف وصوته بيرتعش إن الزعيم حاول يغويه أكتر من مرة ويحرضه على قتل عرسان والديبة ويخلص منهم، وكان وعده إنه هيجوزه بنته عالية تمن للجرائم البشعة دي كلها. الاعترافات دي كانت نازلة زي القذائف على الزعيم، لقى نفسه محاصر جوه كل شيء وبدأ وراه، والكل استوعب في اللحظة دي إن عرسان مش مجرد يتيم ملوش أصل، ده شوكة ابن حامد وهو الوريث الشرعي اللي اتظلم واتشرد طوال حياته، اتشرد على إيد عمه القاتل. وحبل الزعيم بدأ يتلف على رقبته، وبدأ ينتفض من الرعب من غضب الحارة ومن قبضة القانون في الوقت اللي كان فيه عرسان بيبص له بمرارة وبيودع أمه، يودع جثة أمه كوكب اللي ما لحقش يتهنى بلقائها إلا وهي غرقانة في دمها، عشان يتقلب مشهد الكتاب المزور لمحاكمة تاريخية كشفت الزعيم وكشفت جرائمه وكشفت إنه كان بيظلم المظلومين. عرسان الكل بقى يناديه باسمه الحقيقي شوكت انحنى فوق جثة أم والدته كوكب وودعها بدموع القهر والفخر مع بعض. أما الحارة بقى مش هتغيب عن المشهد، ونصبوا عرسان زعيم للحارة، وبدأ وتزوج عرسان من عالية بنت هايل اللي راح السجن واتحكم عليه بالإعدام. في دلوقتي هنشوف فيه مع المؤلف موضوع الجزء الثاني من مسلسل الزعيم. وهنا وإن شاء الله أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.